فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي سيدنا محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يقيني وإياكم حر وزمهرير جهنم. اللهم لا تعذب جمعا ابتغى فيك ولك، اللهم لا تعذب ألسنة تخبر عنك، اللهم لا تعذب قلوبا تشتاق إلى لقاءك، اللهم لا تعذب أعينا ترجو لذة النظر إلى وجهك الكريم. أيها الإخوة الكرام، إن الحضارات تبنى وتؤسس على قواعد إما أن تكون قوية وإما أن تكون هشة، وعلى قدر قوة الأساس يطول عمر البنيان، فكلما كان الأساس قويا متينا أطال ذلك في عمر هذا البنيان وذلكم الصرح. وإذا كان هذا الأساس هش فإنه سرعان ما يتساقط ويذبل مهما بدا على سطح الأرض كبيرا وجميلا ومتماسكا. ومن الأسس التي تبنى عليها الحضارات العلم، بل هو أصل أصيل في تأسيس أي حضارة عبر التاريخ. فما من حضارة نشأت بغير علم إلا وسرعان ما ذبلت وذهبت، أيا كانت قوتها العددية والبشرية. أما الحضارات التي نشأت وأسست على العلم فإنها دامت وعاشت وأثرت في مجرى التاريخ، ومهما ذبلت وضعفت إلا أن أساسها لا يزال في الأرض قويا. لذلك كان من البديهي أن يكون أول تشريع ينزل من السماء اقرأ، وهذا أمر من رب العالمين لنبيه عليه الصلاة والسلام. هذا هو أول تكليف نزل من الله سبحانه وتعالى. نزل التكليف، أول ما نزل ليس بالصلاة وليس بالصيام وليس بالحج وليس بأي عبادة أخرى، وإنما كان أول تكليف نزل من السماء لأهل الأرض هو التكليف بالتعلم والتعليم والقراءة. بل إنك تتأمل في أول آيات نزلت: اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ثم صعد جبريل. وهنا نتأمل ثلاث وقفات. الوقفة الأولى أن الله عز وجل أنزل اقرأ على نبي لا يقرأ، وهو يعلم أن هذا نبي أمي لا يقرأ ولا يكتب، ومع ذلك كان التكليف بما فوق بما ليس في استطاعته. أمره أن يقرأ ويعلم أنه نبي، سبحانه يعلم أن هذا نبي أمي لا يقرأ ولا يكتب، ومع ذلك كلفه بالقراءة. وكأن أول رسالة من السماء أن من لم يتعلم فعليه أن يتعلم، من ليس لديه علم فينبغي عليه أن يحصل العلم. اقرأ، اكسر حاجز الأمية، اكسر هذا الحاجز وتعلم. تعلم لأن قدر كل امرئ ما كان يحسنه، وعلى قدر العلم يرفع قدر الرجل. فقال له اقرأ وهو يعلم أنه لا يقرأ، كأنها رسالة إلى أيها الناس: من لم يتعلم منكم فليتعلم، من لم يكن يعلم ذا فليسأل، من لم يجد معلما فليرحل. الرسالة الثانية أنك ترى العجب حينما ترى مجتمع قريش بل المجتمعات من حولها بل العالم يضج بجاهلية عمياء. هناك حروب طاحنة ومجازر وإبادات بين القبائل بل وبين الدول، بين فارس والروم، بين القبائل العربية على أشبه الأسباب. ربما قامت الحرب بين العرب على شربة ماء أو على جارية أو على كسرة خبز أو على سباق. هكذا كانت لأشبه الأسباب تنشأ بينهم حروب تطول لسنوات عداد. كانت في هذه المجتمعات أكل الربا وأكل أموال اليتامى. كانت أصحاب الرايات الحمر وممارسة الزنا
القضية الكبرى والأساسية وقضية التوحيد والشرك. لم تتكلم هذه الآيات لا عن الأصنام ولا عن الشرك ولا على عبادة غير الله التي هي أنس البلايا، وإنما كانت المفاجأة أن أول ما نزل من السماء يقول اقرأ. لم يتكلم على واحدة من هذا. ليه؟ لماذا غطى أو ترك القرآن الكريم التعليق على أي جريمة ابتداء من الشرك إلى أصغر الجريمة في هذه المجتمعات على كثرته، وتكلم في قضية أخرى، تكلم في قضية التعليم، تكلم في قضية القراءة. ليه؟ لأن هذه المنكرات، الشرك وأكل أموال اليتامى وأكل أموال الناس بالباطل والتعدي على الناس بالقتل، كل هذا ما انتشر في هذه المجتمعات إلا بسبب الجهل، إلا بسبب الجهل. فلو كان عند هؤلاء علم ما وصلوا إلى ما وصلوا إليه، فكأن القرآن أراد أن يعالج المشكلة من جذورها. أصل المشكلة ليس في الشرك، لأن الشرك نفسه عرض، المرض هو الجهل. لذلك بدأ القرآن الكريم بالمعالجة. لذلك أي دولة في التاريخ، أي دولة على مستوى العالم تريد نهضة ولا تهتم بالتعليم فهي كحاطب إليه، يسير عكس الاتجاه. من المحال اقرأوا سير الحضارات والدول التي كانت في مؤخرة الرشد ثم قادت. ما من دولة قامت إلا لأنها أول ما اهتمت بالتعليم. قرأوا التجربة الماليزية، وقرأوا ما حدث في الأرجنتين وغيرها من الدول والبرازيل. كل هذه الدول النهضة التي قادت أوروبا إلى أن سيطرت على اقتصاديات العالم، هذه النهضة قامت على النهضة الصناعية التي قامت على العلم. قامت على العلم. حملة الفرنسية لما جت عندنا مصر كان كل همنا مليون ان هو يجمع الكتب العلمية التي كانت في المكتبة الأزهرية. عندنا هنا في مصر مكتبة تسمى بالمكتبة الأزهرية، تحمل أمهات الكتب وأصول المخطوطات التي تعود إلى مئات أو آلاف السنين. ويذكر الجبرتي الحفيد في تاريخه أن أبناء أوروبا، فرنسا وبريطانيا وسائر الدول، كانوا يأتون إلى مصر ليتعلموا في الأزهر الشريف أصول وقواعد الهندسة والفلك والطب على يد الجبرتي الكبير. الجبرتي اثنين، الجبرتي الصغير المؤرخ اسمه عبد الرحمن، جده كان اسمه حسن، وهذا كان عالما في الطب وكان عالما في الفلك وكان عالما في الرياضيات وكان من علماء الأزهر، وكانت طلبة أوروبا تأتي إليه تتعلم أصول هذه العلوم. وكان أمثال الجبرتي الكبير كثيرين في الأزهر الشريف. لم يكن الأزهر الشريف قديما يدرس العلوم الشرعية فحسب، ده ما كانش حاصل، وإنما كان له السبب في تعليم الناس العلوم الحياتية قبل العلوم الشرعية. فلما جاء نابليون إلى مصر أراد أن يأخذ هذه الكتب وصدرها إلى فرنسا ليقوموا بقراءتها وتطويرها وبناء التجارب عليه، وسابونا احنا لبقى حجر رشيد. هذا هو الفارق بين أمة تعرف قيمة الثروات التي في يديها وبين أمة في يدها جواهر من ذهب ولا تعرف قيمتها. التعليم، وكانت أول رسالة من السماء تقرأ ليبين أن هذه المنكرات علاجها التعليم. التعليم لذلك انظر إلى وصف القرآن الكريم للأنبياء الذين جاءوا بمثابة مصلحين لأحوال الناس الاجتماعية والسياسية والاقتصادية والأخلاقية. كل الرسل الذين أرسلهم الله للناس وصفهم بالعلم.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك؟ قال إني أعلم ما لا. لو قرأت قصة آدم هتلاقي أكثر كلمة وردت فيها كلمة العلم كررت. فلما أراد الله أن يبرز فضل آدم أصلي، إيه الميزة اللي كانت عند آدم حتى تسجد له الملائكة؟ هل كان آدم عليه السلام أجمل منه الصورة؟ أبدا. خلق الله الملائكة من نور، وخلق الجنة من مارج من نار، وخلق آدم بما وصف له من إيه؟ من طين. أين الطين من النور؟ فلم يكن أجمل منهم صورة. إذا فلماذا سجدوا له؟ هل لأن آدم عليه السلام كان أكثر عبادة؟ فإذا التمييز كان لأجل عبادته؟ الجواب قطعا لا. لأن آدم عليه السلام ما خلق إلا الساعة، ليس له رصيد من عباده. أما هؤلاء لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، فالعباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. نص القرآن للملائكة، يعني رصيد الملائكة في العبادة مهول. أما آدم عليه السلام ليس له رصيد في عبادة، وليس له رصيد من جمال الصورة. إذا ما هي الميزة التي كانت عند آدم حتى تسجد له الملائكة؟ الميزة تأتي في الآية التي بعدها، قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم. علم آدم الأسماء كلها. إيه الأسماء التي علم الله على آدم؟ في اللغة العربية في اسم وفي مسمى. في اسم وفي مسمى. المسمى هو الجرم، الكتلة، الحاجة نفسها مسمى. الاسم هو ما صار علما على هذا المسمى، يعني ده ككتلة كده مسمى اسمه منديل، ده ككتلة كده مسمى اسمه ميكروفون، ده مسمى اسمه منبر. انت مسمى اسمك انسان او علي حسين. يبقى في اسم وفي ايه؟ لو انا جبت لك جهاز انت عمرك في حياتك ما شفته، اول سؤال هتساله لي ايه؟ ها؟ اسمه ايه؟ لو وريتك بني ادم عمرك ما قابلته هتسال عن اسمه. طب انت قبل ما تسال عن اسمه انت شايف ايه؟ المسمى. انت شايف ايه؟ ربنا خلق الارض وخلق الجبال، وفي حاجات اقل من الجبال شويه كده اسمها هضبه، وفي ميه مالحه وفي ميه عذبه، والميه المالحه دي في منها الضيقه وفي منها الواسعه. الحيوانات في زواحف وفي اللي بيطير وفي اللي في البحار. الملائكه شايفه الايه؟ المسميات. الملائكه شايفه الايه؟ المسميات. ما تعرفش، ما تقول يا اخوان، ما تعرفش الاسماء. الملائكه شايفه المسميات، ما تعرفش الاسماء. من الذي علمه الله مسميات او اسماء هذه المسميات؟ آدم. فربنا جاب الارض وجاب آدم وقال للملائكه انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين. كنتم صادقين انا لكم الفضل على آدم. جاوبوا على السؤال، انبئوني باسماء هؤلاء. هم شايفين المسميات لكن ما عرفوش الاسماء. قالوا سبحانك لا علم لنا. شوف قضيه العلم كم كررت. لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. قال ادم، وها هنا يظهر ادم عليه السلام لاول مره على مسرح الاحداث، وكان الاعناق اشرافت وتنظر الى المخلوق الذي ما خلق الا الساعه ويعلم ما لا نعلمه نحن. قال ادم انبئهم باسمائهم ليبين الله عز وجل لنا من بدايه الخليقه ان الفضل انما يكون بالعلم، ان الميزه انما تكون بالتعلم.
كما قال علي بن ابي طالب: الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء، فإن يكن له من أصلهم نسب يفتخرون به فالطين والماء، ما الفضل إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء، وقدر كل امرئ ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء، ففز بعلم تعش حيا به أبدا، الناس موت وأهل العلم أحياء. قال: يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم وقف آدم ليعلم، فليتعلم، لأنه تعلم من ربه، فصارت ميزته لأن وقف ليعلم الملائكة، فلما صار معلما لهم حق لهم أن يسجدوا إليه. لما أن يسجدوا سجد. ليه؟ لأنه علمه، فصار له الفضل بما علمه ربه. هذا آدم عليه السلام. حتى الأنبياء من بعد صارت لهم الفضل والميزة بما علمه ربهم سبحانه. يحدثنا القرآن الكريم على يعقوب عليه السلام فيقول: وإنه لذو علم لما علمناه، وإنه لذو علم لما علمناه. يحدثنا القرآن الكريم على يوسف عليه السلام فيقول: ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ويحدثنا القرآن الكريم عن موسى عليه السلام فيقول: ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. ويحدثنا القرآن الكريم عن داود عليه السلام فيقول: وعلمناه صنعة لبوس. ويحدثنا عن داود وسليمان فيقول: ولقد آتينا داود وسليمان علما. ويحدثنا القرآن الكريم عن سليمان ويتكلم عن نفسه وقال: يا أيها الناس علمنا. ويحدثنا القرآن الكريم عن المسيح عليه السلام فيقول الله عز وجل له: وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ويحدثنا القرآن الكريم عن سيد النبيين وإمام المتقين صلى الله عليه وسلم فيقول: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. فاضل الله بين الأنبياء بالعلم. حدث أن رجلان لكل واحد منهم مشروع. رجل عنده أرض زراعية بيزرعها، بجوار أرضه الزراعية مزرعة لرجل بيربي فيها الغنم. فالرجل صاحب الغنم كانت غنمه تعب على الزرع فتأخذ منه، فكلمه صاحب الزرع أكثر من مرة أن يرد الغنم عن زرعه. وفي يوم من الأيام عادت الأغنام بكلها على الزرع فأتت على المحصول من قواعده، قضت على الأخضر واليابس. فذهب الرجلان يختصما إلى داود عليه السلام، وداود نبي ملك، وولده من؟ سليمان عليه السلام. سليمان صغير، وأبوه داود عليه السلام هو الكبير الذي يجلس للحكم بين الناس. فدخل الرجلان على داود عليه السلام وعرض عليه المشكلة، وطلب أن يحكم داود عليه السلام بينهما بالعدل. فحكم داود بذلك، قال لصاحب الزرع: خذ غنمه جزاء زرعك، خذ من غنمه جزاء زرعك. القصاص، من أتلف شيئا فعليه الإصلاح. فلما حكم داود عليه السلام بهذا بكى الرجل صاحب الزرع صاحب الغنم، ليه؟ بيته اتخرب. فقال سليمان عليه السلام: عندي قضاء يقيم العدل ولا يؤذي أحده. فقال له داود: وما هو؟ قال: أن نأخذ الأرض فنعطيها لصاحب الغنم فيزرع، ونأخذ الغنم فنعطيها لصاحب الزرع يشرب من ألبانها، وله وليدها
يستورد عنه يبقى الناتج بتاعه حتى يعود الزرع إلى ما كان يوم عادت عليه الغنم، فنرد الغنم إلى صاحب الغنم والزرع إلى صاحب الزرع، فنكون قد أقمنا العدل ولم نؤذي أحدا منه. فنزل القرآن من السماء ليؤيد فتوى سليمان وقضاءه. قال تعالى: وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان. اسمع: وكلا آتينا حكما وعلما، وكلا آتينا حكما وعلما. هؤلاء هم الأنبياء الذين غيروا مجرى التاريخ، لم يستطيعوا أن يغيروا شيئا في حياة الناس إلا بالعلم. يا أخي، حتى في عالم الحيوانات، حتى في عالم الحيوانات فرض الله عز وجل بين الحيوانات بالعلم. تصور، لا يستوي العالم مع الجاهل حتى في عالم الحيوان. هنا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. علي بن حاتم رضي الله عنه صحابي جليل والحديث في الصحيحين، جاء إلى رسول الله ليسأل سؤال. قال: يا رسول الله عليه الصلاة والسلام، إني أصيد صيدا ثم أرسل كلبي المعلم. عنده أعزكم الله كلب مدرب، كلب عنده علم بفنون الصيد. قال: أرسل كلبي المعلم فيأتي بالصيد ليضرب طائر أو أرنب أو ما إلى ذلك، ثم يرسل الكلب فيأتي. الكلب لما يمسك الصيد هيمسكها بإيه؟ فهم. ومعلوم أن لعاب الكلب. فقال رسول الله: آكله. كلب يمسكه في فمه بأسنانه، آكله. قال النبي: كل. قال: يا رسول الله عليه الصلاة والسلام، وإن قتلنا يعني افرض ان الصيد اللي انا اصطادته ده مات بمسكة الكلب وليس بضربته. قال يا رسول الله: وإن قتلنا. قال: وإن قتلنا. بس الرسول اشترط عليه شرط. ايه هو؟ قال: بشرط ألا يكون معه كلب آخر من غيره. لو جه كلب جاهل مش متعلم ومسكها معاه ما تاكلهاش، لأن الجاهل كده لما يخش في أي حاجة يتفهم. ده حكم شرعي. لو كان المهيمن عليه حتى لو قتل متعلم حل أكله، فإن دخل غير المتعلم حرم أكله. ونزل القرآن الكريم من السماء بهذا التشريع. قال تعالى في سورة المائدة: وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه. تشريع حتى يبين أنه لا يستوي الكلب المعلم مع الكلب الجاهل، ولا النسر المعلم مع النسر الجاهل. لا يستوون. إن كان هذا في عالم الحيوان، فما شأن الإنسان المكرم خليفة الله في أرضه إن تعلم سحرت فرعون. لماذا آمنوا؟ لأن لديهم علم. أنجاهم وهداهم إلى الحق. العلم اللي كان عندهم، علموا السحر وتمرسوا فيه وتدربوا عليه. فلما رأوا ما مع موسى عليه السلام علموا يقينا أن هذا ليس بسحر، فدلهم العلم بالسحر على معجزة موسى عليه السلام فآمنوا به واتبعوه. ذلك تلاقي السحرة لم يتكلموا مع موسى، لم يجادلوا، قالوا إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. وده من الأدب
الذي يورثه العلم لصاحبه. قال فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترابوه وجاءوا بسحر عظيم. يا سلام، شوفوا القرآن الكريم بيعلمنا الإنصاف، يدي كل واحد حقه حتى لو كان غلط. وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يسلكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة سجدا. أي حد كان بيؤمن كان قوله يسبق فعله، يعني يقول أشهد أن لا إله إلا الله وبعدين يبدأ بقى يصلي الرسول إلا سحرة موسى عليه السلام، سحرة فرعون. لما رأوا الحق ما كانش في مجال للنقاش لأنهم عندهم علم، خلاص تبين لهم الحقيقة فسجدوا. سجدوا بعد كده قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. العلم يا أمة اقرأ. أسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا بما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، لا سيما نبينا المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. ثم أما بعد، حتى أولئك الذين دخلوا النار عافانا الله وإياكم من النار ومن حال أهل النار ومن أعمال أهل النار. أولئك الذين دخلوا النار ما دخلوها إلا بسبب الجهل، ما دخلوها إلا بسبب الجهل. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. حتى احنا في الثقافة الإسلامية لما نصف في أدبياتنا كمسلمين المرحلة التي قبل الإسلام بنسميها ايه؟ جاهلية. مش بنسميها الشركية وكانت كذلك، ولا الوثنية وهي كذلك، ولا الضلالية وهي كذلك. لكن من أدبيات المسلمين أنهم علموا أين الداء وأين يكمن الدواء، فسموا المرحلة التي قبل الإسلام سموها بالجاهلية، لأننا نعلم أن الذي أوقع هؤلاء فيما وصلوا إليه هو الجهل، ليكون الإسلام هو العلم. فكلما اعتنى الإنسان بالعلم كلما حقق معنى الإسلام. احنا حتى لا إله إلا الله نسأل الله أن يتوفانا عليه. لا إله إلا الله فيها شروط، عشان أنا مسلم بقول لا إله إلا الله مخلصا من قلبي، عشان تبقى لا إله إلا الله طلع صح. ليه شروط 7: العلم واليقين والقبول والانقياد بقدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب. 7. أول شرط من شروط لا إله إلا الله 7 العلم. عشان تبقى لا إله إلا الله بتاعتك سليمة لازم تكون عارف دي معناها إيه. يعني إيه لا إله إلا الله؟ يعني لا إله إلا الله. على فكرة في ناس غير مسلمين لو قلت له قل لا اله الا الله هيقول لك ايه؟ لا اله الا الله يعني. وبعض المسلمين بيستغرب يقول لك ده لو قلت له قول ايه؟ هو عادي. هي العلم بقى، هو انت فاهم يعني ايه لا اله الا الله في المفهوم الاسلامي؟ العلم لابد، لذلك الاسلام جعل طلب العلم ايه؟ فريضة، وجعل التعلم عبادة. احنا داخلين على مدارس وجامعات، الطالب اللي قاعد ماسك كتاب وبيذاكر انت في عبادة تاخد حسنات.
لأن التعلم عبادة، لأنك تقوم بفريضة شرعية، ومش عبادة سنة الثواب فيها 10 حسنات، ده فريضة اللي هو 70 حسنة 700 حسنة 70 إلى 700 والله مضاعف من إيه؟ لأنها فريضة مش نافلة. وأنت بتدرس جيولوجيا وأنت بتدرس جغرافيا وأنت بتدرس كيمستري وأنت بتدرس فيزيكس وأنت بتدرس سوشيال، أي مادة العلم. لذلك اوعوا تفتكروا يا شباب ان طلب العلم فريضه اللي هو انك تقعد تتعلم في الجامع ازاي تتوضا وازاي تصلي، طبعا ده فرض مش كلام ده، لكن مش هو ده بس. شوف ربنا بيقول ايه في القران، قل انما يخشى الله من عباده العلماء. احنا كلنا عارفين الايه لكن ما تأملناش سياق الآية. علماء التفسير بيقولوا من قواعد التفسير حتى تستطيع أن تفهم الآية أن تنظر إلى السياق وإلى السباق وإلى اللحاق. السياق اللي هي الآية اللي في إيدك، الجملة اللي معاك، والآية اللي قبليها السباق، والآية اللي بعديها اللحاق. مش هينفع تاخد دي لوحدها كده وتفهمها. عشان تفهم دي عايزه تقول ايه؟ لازم تاخد اللي قبليها وتاخد، لان القران لا يتجاوز. فلما ننظر الى الايه انما يخشى الله من عباد العلماء، عايزين نشوف ايه فيها وفي ايه بعد، حتى نستطيع ان نفهم هذه الايه. لو عايز بقى تاخد الايه دي معايا كده وتفهمها وتعرف عايزه تقول ايه، هتضطر تقعد معايا شويه بعد الصلاه. اسال الله تبارك وتعالى ان يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. بس اقول الايه دي اولها، ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عز وجل خد بالك السباق ده عايزه ايه؟ هاتوا كده، ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء، ده إشارة إلى علماء الفلك. فأخرجنا به ثمرات مختلفة ألوان، ده إشارة إلى علماء الزراعة والنباتات. ومن الجبال جدد بيض وحمر وغرابيب سود، ده إشارة إلى علماء الجيولوجيا. ومن الناس علماء الطب البشري، والدواب علماء الطب البيطري. إنما يخشى الله من عباده العلماء. الآية دي جت في سياق الناس دول بس ايه ده؟ يعني ما تطلعوش المشايخ؟ لا، بص، ما احنا قلنا انا عندي سياق وعندي سباق وعندي ايه؟ ايه الآية اللي بعد انما يخشى الله من عباده العلماء؟ إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. يبقى لما يجمع دول الخشية والنص، فكأن خشية الله تطير على جناحين، جناح علماء الطبيعة وجناح علماء الشريعة. فمن لم يكن من هؤلاء ولا من هؤلاء فلن يكون من أهل الخشية. والورق سمع نقول ايه؟ كأن الخشية طائر يطير على الجناحين، جناح علماء الطبيعة اللي سبب فكره، وجناح علماء الشريعة الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة. الناس بتوع ربنا ودول برضه بتوع ربنا. وفي وسط الخشية الطيب، لماذا قدم إن كان الخشية خشية الله محصورة في هؤلاء علماء طبيعة أو علماء شريعة؟ فلماذا قدم علماء الطبيعة على علماء الشريعة؟
فالكون المنظور هي العلوم الطبيعية، والكتاب المسطور هي العلوم الشرعية. لكن أيهما أقوى في الوصول إليه؟ إنك تشوف، صح؟ إنك تشوف أن ترى، فليس بعد العين أي، ليس بعد العين أي، أنت شفت خلاص الموضوع منتهي. فلما كانت المعاينة في العين أقوى قدم علوم الطبيعة. ده واحد. اثنين، العلوم الشرعية قد لا تصل لكل الخلق. يعني في ناس إلى يوم الناس لم يسمعوا عن الإسلام أصلا. أنت بس عشان اتولدت في بلاد المسلمين فمتخيل إن الإسلام للدين. لا، في بلاد ما تسمعش أصلا عن الإسلام لا من قريب ولا من بعيد. لكن هؤلاء الذين لم يسمعوا أو لم يسمعوا كتاب الله المنظور هل غفلوا عن كون الله المنظور؟ لذلك شوف، كلاهما يردك إلى الأرض. فإذا نظرت في الكون المنظور، الكون المنظور ده يردك إلى الكتاب المسطور. لازم تجري القرآن وتقف في محراب حتى تعلم كيف تعبد من رأيت بديع صورة. وإذا نظرت في الكتاب المسطور يقول لك إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. مين دول الذين يذكرون الله؟ وتلاقي خشية النص ما بين كون المنظور وكتاب المسطور. خدت بالك؟ وكلاهما علم. كون منظور كتاب مسطور كلاهما ايه؟ كلاهما علم. فكلما ازداد الانسان علما كلما ازداد قربا من الله. اي مكان احنا قلنا في خطبه الجمعه السحره نفعهم علمهم رغم ان ده علم ايه؟ ده علم سحر، يعني كفر والعياذ بالله. لكن علم نفع خلاص. فاحنا داخلين على عام دراسي. انا بقول الكلام ده ليه؟ احنا جينا في فتره كده خاصه فتره التسعينات والفترات الثمانينات والكلام ده، كان في فكره كده انتشار نار التنشيط بين الشباب المتدين، اللي هو ايه؟ كنت تلاقي ولد في طب في هندسه فاكر السيف ده، خدت بالك؟ ويجي كان يقعد معايا ياخد اللي جاي يقول لي عايز اطلب العلم، عايز ابقى شيخ. صح؟ انا شفت كده، انتوا اكيد عدى عليكم كده، وكان ممتاز وبيطلع من الاوائل. كانت دي حاجه تحزن لدرجه كان الاباء اول ما يلاقي ابنه تدين يخاف. ليه يقلق؟ بعيد عنه ممكن يتعرض لسجن او ما الى ذلك. لا، كان يخاف يسيب راسه لانه شاف فلان كان في ضبط ومشي. ثاني لان الفهم اصلا غلط. هو ده افتكر عشان يخش الجنه لازم يحفظ قران ويدرس فقه وحديث وتفسير، وان طلب العلم الفريضه اللي هو العلم ده، لا مش ده. يبقى انت بقيتش قران كويس. وبص ده مع مرور الايام معظم اللي عملوا كده دلوقتي واقف على عربيه لا ولا شيء ولا بلد. المشكله في الاسلام؟ لا، المشكله في فهم المسلمين. الله يرحمه الشيخ محمد بن غزالي كان يقول كلمه الرسول ده اتاه الله الحكمه غفر الله لنا وله وعلى الله عنه. خلاص. كان يقول ايه؟ كان يقول الاسلام قضيه عادله او ناجحه سقطت في يد محامي فاشل. هم المسلمين يعني من وجهه نظر الشيء لم يستطيعوا الدفاع عنها ولم يحسنوا على الله. عدل راح يدافع وهو يقول الطالب اقصى عقوله. فاساء الاسلام يحصل ظن انه يحسن. فانت لا، انت لما تقعد تدرس جيولوجيا وهندسه طب بنيه ان تصير انسان نافعا لدينك، نافعا لامتك، نافعا لبلدك، تعز الاسلام والمسلمين، تخش الجنه بنفس عقوله. ودراستك للعلوم دي انت عمقت فيها وصلتك لربنا. ليه؟ لان احنا معتقدنا كمسلمين في العقيده ان الله هو اصل العلوم. فاي طريق علم هتسلكه في الاخر هيوديك فين؟ وان الى ربك المنتهى.
فكل ده علم. ذلك الرسول قال طلب العلم ولم يعلم. هل ده معناه ان انا بقلل من العلم الشرعي؟ ده طلب العلم الشرعي ده فريضه على المسلمين، انا وانت وغيرك وغيرك لازم اعرف ازاي اتوضا صح، ازاي اصلي صح، ازاي اهتسب صح، ازاي اصوم صح، ازاي احج صح. وده لا يمنعك انك تجمع بين الاثنين، انك تعرف دينك مش تبقى علامه الا لو ربنا اقامك. خلاص؟ بس تبقى عارف دينك. ما ينفعش برضه الاقي طبيب، وده موجود النهارده كتير، ممكن يكون طبيب او في هندسه او لكن ما اعرفش ايه نوع الاسلام. لا اله الا الله ولا اله الا الله. الاسلام يجمع بينهم. درس في الاسبوع تحضره وانت طالب في مدرسه في جامعتك، درس يكفي. تعلم كتاب، تعلم فيه تفسير، تعرف وشوف بقى ربنا اقامك فيه كم مشايخنا يقولوا كلمه حكمه هقولها واختم عشان ما اخرجش عليكم. صلوا على الرسول. يقولوا ايه؟ ارادتك التجريد مع اقامه الله اياك في الاسباب من الشهوه الخفيه، وارادتك الاسباب مع اقامه الله اياك في التجريد انحطاط عن الهمه العاليه. فهمت حاجه؟ اكيد ده انا نفسي ما كنتش فاهم. طب ده مولانا الكلام ده معناه ايه؟ يقول لك بص ربنا يقسم الناس قوم أقامهم الله في علوم الدنيا وجعل ذلك عبادة، وقوما أقامهم الله في تعريف الناس به. ودول برضه فاهم علماء الشريعة وعلماء الايه؟ وكل على عباده ومكتوب من الله صبح الدنيا. خلاص؟ طيب ايه المشكلة بقى؟ قال المشكلة ان يجي الباشمهندس عايز اسم الهندسة والدكتور عايز اسم الطب ويجي يبقى مع الجماعة بتوع الشريعة. ليه؟ عايزة تشفي. فلما أعضاء السكرتاري يقول لك لا، انت ربنا أقامك فيه في الطبيعة ولا في الشريعة؟ في الطبيعة. انت لو مؤمن بقضاء الله وقدره وتريد الثواب ترضى بما اقامك الله فيه وتتقن وتتقي ربنا في الدنيا تصل الى الله. ان كان مقصودك في الاخر انك تخش ايه؟ الطريق ده الى فلك الجنه. الطريق ده بتاع الطب والهندسه ده الى فلك الجنه. لما انا اخش المستشفى انا الطبيب يتقي الله ويديني دواء كويس ويعاملني براحته، لا ما يخشش الجنه براحته في المريض. طب انا اقول لكم قصه، معلش بقى انتوا ايه؟ هو ربنا اللي فاتح عليكم. انا شيخ من مشايخي كان طبيب جراح وعالم في الشريعه في الدم. كان مجاز في الكتب السته وفي الفقه السنه متصل بالامام الشافعي. خلاص؟ وهو دكتور جراح، كان رئيس قسم الجراحه في القصر العلمي، لسه طالع معاش في 4 سنين. خلاص؟ في ناس كده ربنا جمع لهم بين الطبيعه والايه؟ والشريعه، فربنا يفتح عليهم وعليهم. فبيقول لي الشيخ بتاعي ده بيقول لي انا لما كنت في امتياز كنت شغال تحت دكتور في القصر العيني سنه الامتياز بتاعته. تعرفين لما الخارج بياخد سنه كده صابي الدكتور، واخد بالك؟ انا سنه الامتياز دي كنت مع الدكتور. قال الدكتور ده انا شفت منه ايه من ايات بالرحمه. ازاي؟ قال لي كان الدكتور ده قعد 60 سنه لحد ما طلع معاش، لا يصلي جمعه ولا يصوم رمضان. وكان الدكتور ده يمشي في القصر العيني كده العيانين صايمين وهو ماشي السيجاره في ايد وفنجان قهوه. رغم ان الدكتور ده كان عنده رحمه بالمرضى مخلص
ينفعش انت يا راجل يعني، بس ناقصك الحته دي تبقى ايه؟ فكانوا هم يقولوا لهم ايه؟ يقولوا لهم يا ولاد انتوا فاهمين الدين غلط. في ناس كده ساعات الشيطان بيبقى ايه؟ يقول لك وزين لهم الشيطان ايه؟ فكانوا يقولوا لهم يا ولاد الصلاه دي والعبادات دي مرض دواء مرض. فكان ربنا يقول في القران ان الصلاه تنهى. طبعا انا مش عشان وكان يقول لهم يقول لهم انت لو عندك طبيب وعنده ورم التهاب بتديله انتبيوتيك مضاد حيوي صح؟ قالوا له قلت ما عندوش التهاب تديله انتبيوتيك. فالصلاه ده دواء عشان يبني الالتهاب عشان ممكن تبطل خد الدواء ده. طب انا ما بعملش عشان ممكن وبديه ربنا ما تبقاش شايفين بعمل الناس التانيه حصل لي لما احس ان عملت ذنب اروح اصلي. فطبعا ولو كان سال نفسه السؤال ده والنبي كان بيصلي ليه وعمر كان بيصلي ليه؟ خلاص طبعا غلط طبعا. احنا عامله زي ما نعرفش بس شوف ربك رحمه والمعروف عن ربنا ما بيقولش. الراجل ده طلع معاش على سبيل المثال راح له بيت كده متواضعه في مدينه من المدن الجديده. كان قصاد الفيلا بتاعته من قدر الله جايه. هو بعد ما كان دكتور انتوا عارفين الدكاتره بسم الله ما شاء الله يعملوا بارك الله ولا حسن ضرب مستشفى للعياده والعياده مش عارف ايه وكشف المنزل. فده اللي مش هتقدر 24 ساعه كده زي الدنيا فجاه يروح. زين روح النادي برضه ما فيش. فقاعد سمع ايه؟ فده في الجامع قال لك طب ما ننزل نصلي ونعتبرها بالتمرين. نعتبرها ودي محركه نزل دخل الجامع بدأ يصلي. لما نزل الجامع اعتبر مع الحاج ده والحاج ده بقى في صداقه بقى في علاقات بقى في حياه. شويه اللي جه وقت الاذان جامع الكوش فصل الترجمه ده جامع الكوش والناس واقفه قالت ايه يا اخوان؟ لا الجواب جاي والناس عماله تتكلم معاه انت ممكن انت فيك انت عليك. قال لهم يا جماعه انا مش عارف بتاع الجامع انا بقى بتاع الارض وماسك المفتاح لما بقى موجود فاكر مش موجود مش هفتح. وانا لسه ولدت عيالي على ده بيبعت لي اجيب ضرب وده يبعت لي اجيب مش عارف ايه ده فانا معظم الوقت مش موجود مفتاحك اهو وانتوا ضرب. طب يا اخوانا مين؟ قالوا يا جماعه انا ايه؟ انا خلاص هذا المفتاح هو اللي بيفتح وايه؟ حلو. شويه بدأ يحفظ القرآن ختم القرآن كله سنة. حلو. باب الصدر بالأسماء بقى الآن المؤذن والشيخ خلاص ده بقى جلوكوز بقى مش فيتامينات. عن 90 سنة إلى أن مات كل سنة يطلع يعمل عمر في رمضان ويقعد يشرب. مؤذن لازم القرآن مقيم الصلاة ده هم منه. لكن ليه؟ الخبرة الجميلة اللي كانت فيه لأنه كان طبيب مش لأنه كان شيء. هو بقى شيء عشان خاطر كان طبيب عنده رحمة بالمعين الدنيا. فربنا كافه لأن المعروف عن ربنا ما بيروحش. شوف ممكن تخش الجنة من هنا موظف قاعد في مكتب ويقضي للناس حوائجهم. فدي عبادة يا سيدي. عبادة. يجوا موظفين في رمضان عايزين تحفظوا الرياضة عايزين نبدأ رمضان ده انت لو خلصت بقى تحفظ رمضان الأعظم من عبادة المصر.
الراجل داخل وكشف 300 جنيه وبتاع، قال لك الخبر وانا عايز احلبني في وزاره الاراضي على 600 جنيه. يعني ما كنتش اطلع من الدكتور. واخد بالك ازاي؟ وبوابات التجريد الاسباب مع اقامه الله اياك في التجريد انحطاط عن الهمه العاليه. ربنا بتتصل نفسه بكلامه. شوف ربنا يقول يا موسى إن اصطفيتك